ايه يا واد البلوه اللي انت حاططها لي في الشنطه دي؟ انت عايز تحبسنا يا حسن؟ بلوه؟ بلوه يا مسعود؟ انت تقصد التمثال اللي جوه الشنطه؟ ده تمثال فني للتبادل الثقافي بين الدول. انت هتستهبل ولا ايه؟ تبادل مين يا ابو علي؟ ده تهريب اثار في شنطه دبلوماسيه. اصحى. اصحى ايه؟ ده شكلك ما تعرفش بقى يا مسعود. لا يا اخويا ما اعرفش، عرفني يا ابو العريف. جرايا ماهر بيه؟ مش في شيك بيتحط في حساب مسعود بيه اخر كل عمليه؟ انا ماليش دعوه بيه. شيل يا ماهر بيشيل ماهر، خد يا ماهر بياخد ماهر. يا ولاد الحراميه، يعني انا بهرب اثار بره مصر وباخد عليها فلوس وانا ما اعرفش؟ امال انت فاكر ايه؟ الصرف اللي انت بتصرفه ده كله بتجيب فلوسه منين؟ الفلل والعربيات والهانم ومصانعها بتصرف عليهم منين؟ من شغلك